لا تنام وأنت قد ختمت على عينيك بأن تنظر إلى التلفاز والحرام. أرجوك لا تنام وسيجارتك في يدك. لا تختم يومك بسيجارة، ولا تختم يومك بجوال على موقع إباحي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الروح لها سر ثاني، كل يوم ترقى فوق وترجع. نمت طلعت روحك فوق عند باريها، ترى الله قادر ما عاد يرجعها لك. عشان كذا الرسول إذا قام من النوم شو يقول؟ الحمد لله الذي أحيانا بعدما كنا ميتين. ليش الشيطان أكثر معصية يحبها تصير في الليل؟ يبغى روحك إذا خرجت ما ترجع، يقول يمكن ما تجي. ولذلك لا تنام إلا أنت على طاعة. نصيحة لأبنائي، نصيحة لبناتي، لا تنام وأنت قد ختمت على عينيك بأن تنظر إلى التلفاز والحرام. أرجوك لا تنام وسيجارتك في يدك. لا تختم يومك بسيجارة، ولا تختم يومك بجوال على موقع إباحي. لا تختم ليلتك بذاك أبدا. والله لو علم الله صدقك في الليل وتعبدك لأظهر الله منك نورا يراه الناس في وجهك إذا أصبحت في الصباح. يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.